نعرف فين جات هادي، غادي نديرو له هديه. هاد البلاصة اللي عرفها فين جات خوتي من المتابعين ديالنا نشاركها معاه. وما تمشيو فين خوتي المشاهدين، حنا غاديين في الطريق من مدينة دمنات، وكنطلقوا من مدينة دمنات على بعد حوالي 6 كيلومترات تقريبا. كاينه بلاكه 150 كيلومتر على مدينة مراكش، وهذه ما يسمى بإيمينيفري. والشكر كامل كيرجع للسي محمد، هو اللي ورانا وقالنا على هذا المكان، وشكرا ليه من هذا المنبر. وحنا غادي نحاولوا نكتشفوا هذا المكان، ونتمناو هذا الشيء المهم، نتمناو هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ولا زلنا مبتدئين. غادي نخليكم مع هاد المناظر الجميلة، والطريق كما كتشوفوا صالحة للسيارة ولا موتور ولا حتى لعين المكان. حنا وصلنا لعين المكان، هنا فين كاين parking كما كتشوفوا، كاين السيارات كاين المواطر. المهم في مدينة جميلة جدا، تستحق الزيارة. والمميز في هذه المنطقة سبحان الله هو أننا كنتواجدوا هذا الشيء اللي كتشوفوا قدامنا كلها قنطرة طبيعية، قنطرة ضخمة طبيعية، هما دايرين لها هادو غير باش ما ينقص شي واحد لديك الجهة وكذا، المهم للسلامة فقط. أما هي حنا هادي قنطرة من الفوق ورا ديك الحفرة الكبيرة تجي لتحت، ما يسمى بفم الكهف أو فم الغار، فم المغارة. وتحياتي لكل واحد وصل معنا لهاد المرحلة من الفيديو. وكما شفتوا معنا هذه الإطلالة من الفوق، ومازال غادي نهبطوا لتحت ونوريكم الصورة عاوتاني من التحت كيفاش. وكما كتشوفوا معنا دوك الدروج الا كيبانوا لكم خوتي، دوك الدروج كاملين غادي نهبطوا منهم حتى لتحت، ولكن راه واحد المسافة تكون شي 2000 درجه ولا شي 3000. المهم انا ما حسبتهمش. المهم الدروج تبارك الله راه منين يهود بنادم راه ما شاء الله، انت تشوف راه نهار باش تهود ونهار باش تطلع. ودابا هذا الوقت ما بقاش انا بنادم جالس في الوقت. هذه احولي هذه كاع البلايص زينين خصك تطلع لهم بالدروج. او محمد قلت لك كاع البلايص الزينين كيديروا لهم الدروج. ها؟ منطقة جميلة جدا. حتى نجيو طالعين ونحسبو شحال فيها من درجة. راهم قبيلة وحنا نازلين عارفين كيروحو ومازال. والله هاد التمارة ما تمشيش في الخاوي، وهو المهم كنشوفو بعد لحد الساعة راه ما خساراش هادشي اللي ضربناه الطريق، ونتمناو المنظر يكون جميل من التحت. الحمد لله وصلنا لباحة الاستراحة، ما شاء الله ما شاء الله، المياه والخضورة موجود الخير تبارك الله. وهنا كنطلعوا على القنطرة الطبيعية. وهذه العوينة تبارك الله كتخرج من الصفية ما شاء الله. شربت من راس العين ما شاء الله ما شاء الله، كيخرج من الحجر. والله ما شاء الله مناظر جميلة والله تبارك الله. الخيام موجود، الناس منفسة على راسها. ها انت اخويا بطيب متاجر تبارك الله غير حدانا. بارك، اللهم بارك الخوت، اللهم بارك. يجي الإنسان يزور المنطقة، جميلة جدا. تقدر انت تكون هكا ما عندك فين تسارى، تسارى تسارى عندنا. كاين اللي يتشاف، كاين le Maroc تبارك الله والصلاة على النبي عليه، كاين الخضورة، كاين البحيرات، كاين فين ما بغيت تسارى، كاين طويجنات، كاين العالم، كاين غير دور دور الميت دور. هادي نوطة ديالكم كاملة خوتي ديال الميت، دور الميت دور باش تعرف الميت، غتعرف الميت، تعرف ولا غتعرف مغربنا الميت من طنجة للقويرة، الميت كامل زين، مزينو ماشي زين، انا قال له مزينو. تحياتي لخوتي، عيشوا خوتي، دوروا دويرة، متبقاوش غير حابسين راسكم في ديوركم هكا، ديك الروتين الخاوي. اجي اجي من هنا، اجي. غير شوي وليدي، غير شوي. هدا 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 ماشي. وهذه ما شاء الله الإطلالة من هنايا جميلة جدا. هذا نص كيشوف الواد. ودابا غادي نمشيو ندخلو من تحت القنطرة الطبيعية. اسمه هذا غراب ولا اسمه الشيء؟ باراديس المغرب. ولكن صعيبة على الناس اللي كبار في السن شوية بحال مواتنا، صعيبة عليهم شوية التعب. ما شاء الله. هذه من يكل ثم الغار. جميل جدا هذه المناظر. خد خالتي. خلق عليك. حجرة إلا حامل عليك بنادم تجيك في الراس. لا عشنا حنا غنصوروا شوية، الله يجعل ربي بحال معاك اخويا، الله يجعل ربي يسهل عليك، يسهل عليك ما صعب. لا عثمان سنا محمد يتقد معانا ولا نرغدو للعش. طبيعة الله ماشي. هنا رشيد نمشيو نشوفو شي بلايص النيت. ما تلقاها. ها؟ صافي. اخوتي ما شاء الله، زعما مناظر ما شاء الله ما شاء الله. ومازال هادشي غادي، ولكن حنا غادي نكتفيو بهذا القدر. حنا بغينا نزيدو نوريكم كثار من هادشي، ولكن هادشي اللي قدرنا عليه لحد الساعة. ما شاء الله منظر سبحان الله ما شاء الله. عينا نشوف اخوتي. سبحان الله هادي ما تكفيهاش يعني باش نقولوا بحال كيما راه حنا حاليا مزروبين شوية، ما تكفيناش هادي. لازم ان يكون عندك وقت طويل، وقت طويل باش انك تجي تشوف، تجي تستمتع، ولكن حضر راسك. الدالات ديال الطيور كتهاوى من السماء. والله خوتي تستحق المشاهدة، وخا ضربنا الطريق ما كانش على الخاوي، ومازال هبطه لتحت. هذا غير النص الفوقاني، راه ما حد تزيد هاود وهي موجود، وما حد تجي طالع وهي كاين. رحت انا براسي كنجي دايز كنقول هاد المناطق هنايا راه ما فيها ما يدير، ولكن الاطلس ديالنا ما شاء الله كاين، زعما كاين ما يتشاف صغير في المسك العربي تبارك. تحياتي en général، تحياتي للمستغالم. قال لي المات، قال لي استغالم المات. تحياتي العنابة كازا، قال لي هذاك مستغالم كازا المات. قال لي عفو المات، قال لي زايدين شوية ديال الزيوت المائدة وداك الشيء. وتحياتي خوتي المغاربة، تحياتي من طنجة للكويرة، تحياتي. تحياتي للوجدي، تحية للوجدة، الوجدة الوجدة بالضبط. تحياتي للوجدي المرحوم، تحت وليداتو ولادو، تحت الكمال. تحياتي للوجدي وتحياتي للمغرب كامل. كازا المخدرين فواسا قال لي ديك الدويرات زعما ديك التكنولوجيا زعما قال لي ضرب مع الدرب، قال لي تلقى الدرب، قال لي المات، قال لي المات. ما عليناش. تحياتي لخوتي كازاوا فواسا، تحياتي لزكريا خويا، مسيرة واحد، تحياتي توفيق عادل الجدع زكريا الريفي، تحية الخيط كاملين الميط.